بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تدريب اليوم هيكون على كتابة الآية الأخيرة من سورة الفتح اللي كتبناها سابقا بخط النسخ، واليوم إن شاء الله هنكتبها بخط الرقعة. أثناء الكتابة لو في أشياء معينة هنتكلم عليها بالنسبة لبعض القواعد أو الأشياء اللي ممكن يكون فيها ملاحظة. فهنبدأ أولا كلمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، نحاول نخليها شوية اختلاف، مع إن الرقعة ما بيكون فيه يعني تشكيل كتير أو حركة كتير من الاختلاف. فهيكون قدامنا إن احنا نخلي حرف الدال هو هيكون شوية، يعني مثلا نكتب الميم والحاء، نلاحظ التوازي في النزول، تمام. والميم هنا هنخلي الدال بس بهذا الشكل تمييزا للاسم طبعا، والكلام ده موجود طبعا في الرقعة، فبرضه هنخليها كشكل مميز للاسم. وبعدين نحط الراء على نهاية الدال، ونبدأ السين من فوق الراء، فبنمشي تقريبا مسافة 3 نقاط ونعمل الواو. والارتفاع زي ما احنا عارفين يتناسب مع ارتكاز حرف الواو على السطر. طولها شوية اللام. اما نكتب الله ممكن نخلي الألف على نهاية اللام كده، ممكن تلمس أو ما تلمس، يعني مش مشكلة. وبعدين اللام هنا الأولى، وفي يعني عملية نزول تدريجي حتى كتابة حرف الهاء. الحركات ممكن نعملها طبعا، انتوا عارفين الحركات في خط الرقعة بتكون خفيفة، يعني بسمك ضعيف جدا، ما بتكونش بحجم كبير. زي كده مثلا. هنا ممكن نرتفع بالهاء عشان الكلمة يعني قريبة من السطر،
يعني بدل ما نعملها الهاء اللي هي نازلة كده بنعملها مرتفعة عشان يحصل يعني اتزان في الفراغ، ما يكونش هنا في فراغ كبير. لا، ممكن نبدأ من أعلى أو نصعد من أسفل، ممكن من فوق أو من تحت، بتشوف الطريقة المناسبة أو الأريح لك والأسهل. وتبدأ بها الحرف. كلمة سجدا يفضل تكون السين كده بأسنان والجيم أسفل منها. طبعا هي ممكن تكون مستقيمة، لكن أعتقد يعني أنها تكون بالتركيب هذا أفضل. إن شاء الله في بعض الملاحظات هنقولها في نهاية إذا كان في وقت في نهاية الدرس على عملية الدال والشكل ده.
نتكلم فيه، وبعض الأشياء الأخرى عشان ما تكون يعني غريبة بالنسبة لكم لو حد شافها أول مرة. فممكن إذا في وقت إن شاء الله نتكلم عليها. ثلاث أسنان طبعا زي ما احنا عارفين، هذه الياء كده والباء، بعدين التاء، غين. نلاحظ مراعاة الارتفاع بدقة، وأنا قبل ما أكتب براعي بدقة الارتفاع المناسب لارتكاز حرف الواو، يعني حتى لا يقع من الحرف أسفل السطر، وهو يكون من الحروف المرتكزة ويقع مني في الأسفل، فأنا بتخيل الصورة تماما قبل الكتابة. هنا كلمة فضلا مش محتاج الفاء أنها ترتفع كثيرا عن السطر، فببدأ من هنا كده عشان بطلع بالضاد مباشرة. والألف موازي صعودي في اللام، توازي الألف هنا مع صعود الجزء هذا. وزي ما قلنا بنراعي التدرج في كتابة لفظ الجلالة على شكل يشبه المثلث. كلمة سيماهم ممكن نخلي السين كده، وبعدين نرتفع بالياء ارتفاع قليل، وأسفل من الياء الميم، الهاء بتكون مرتفعة عشان حجمها كبير، فما ينفعش أبدأ قريب من السطر، خصوصا وراها حرف الميم نازل عن السطر. نصغر شوية.
أثناء الكتابة أو التدريبات بشكل عام، التكلف بشكل كبير يعني يؤدي إلى عدم الإتقان أو التعب. فالتعب ده بيؤدي إلى توتر في الكتابة، فيخلي إنتاجك ممكن يكون بمستوى ضعيف. وانت بتكتب اكتب يعني بجرأة، يعني احنا بنقولها يعني اكتب وانت ما تخافش يعني وانت بتكتب. حتى لو اخطأت مفيش مشكلة، نسبة الخطأ مع التدريب بتقل تدريجيا. ف يعني لو انت بتكتب وبتصور او بتكتب شيء مهم، يعني ما تكون في حالة ارتباك، اكتب بشكل طبيعي. لان التكلف في ضبط الحروف زيادة عن اللزوم هيخليك تغلط كتير. فاكتب بشجاعة، وحتى لو أخطأت وده شيء وارد مع حتى كبار الخطاطين، الإخفاق ده إحنا بشر كلنا، فما فيش فيه مشكلة يعني، فعادي جدا. لكن القصد يعني إن الكتابة بجرأة في التدريبات حتى مع الخطأ بتخلي مستوى التطور أفضل بكتير. يعني يتطور بها الخطاط بشكل سريع من الإنسان الحريص جدا جدا أثناء الكتابة. يكون الحريص جدا جدا أخطاؤه بتكون كثيرة جدا، ومقدار تقدمه بيكون بطيء أكثر من اللي بيكتب بشجاعة أو بجرأة، فيكون النتيجة بإذن الله أفضل يعني. طبعا هو يعني ليس القصد يعني الإهمال، لكن القصد إنك يعني الدقة زيادة عن اللزوم يعني هتتعبك وهتخليك في حالة نفسية غير صحيحة من التدريب. يعني ما تمسك قطعة زي كده مثلا وسطر واحد وتلاقي نفسك قاعد فيه ساعتين عشان تكتب مثلا قطعة زي دي. طبعا هنا انا ارتفعت بالواو لان النزول كان كتير والارتفاع ما ينفع ارتفع اكتر من كده. الالف هنا ممكن نخليه تحت الجزء ده، او نحط كده سين صغيرة نملأ بها الفراغ. فهنا الواو مع الدال ترتفع شوية، ترفع أو تعالج عملية النزول الزايد هنا. طبعا الكلام اللي أنا بقوله ده أثناء الشرح قد يتفق معي ناس فيه وقد يختلف يعني فاللي يراه مناسب ليه يعمله، واللي لا يراه مناسب طبعا يعني الأمر راجع ليه هو على الطريقة اللي تريحه. يعني قد يتناسب مع بعض الناس وقد لا يتناسب يعني. لكن أنا من خلال التجربة بقول اللي أنا شفته على يعني نفسي وعلى كثير من المتدربين يعني. هنا الذال زي بداية الباء، كأني هكتب باء وأتوقف عند زاوية ميل 45 درجة تقريبا. الكاف هنا باء زائد دال، باء زائد دال، هي نفس الدال دي هي دي. يعني انت جرب كده وانت بتكتب، تدرب، جرب تكتب بجرأة
أو بشجاعة هتلاقي خطك أجمل من حرصك الزايد. ممكن الفي نعملها كده. طبعا هنا احنا التدريبات دي بالنسبة للقطعة زي اللي بنكتبها دي تختلف عن الأحجام القليلة. يعني هي مش عبارة من 3 كلمات أو جملة بسيطة، لا ده يعني كمية كبيرة. فطريقة الكتابة هنا تختلف عن طريقة الكتابة في جملة تتكون من 4 أو 5 كلمات.
انتهت عندنا الصفحة اللي بنكتبها، وإن شاء الله نكمل في حلقة قادمة إن شاء الله ما تبقى من الآية، حتى يعني يكون التدريب سهل إن شاء الله عشان ما يكون كتير علينا. تبقى جزء بسيط من الآية نكمله إن شاء الله الدرس القادم. أسأل الله لي ولكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.